ازيكم يا سنة أولى؟ النهاردة هناخد مع بعض المد بالياء. مش احنا خلاص خلصنا المد بالألف وعرفناه كويس جدا؟ النهاردة بقى نتعلم مع بعض المد بالياء. عشان أعرف أنا عندي هنا في الكلمة مد بالياء ولا لأ، لازم أخلي بالي كويس قوي من 3 شروط. ايه هما دول ال3 شروط؟ أولاني وشرط مهم جدا إن المد ما ينفعش يجي في أول الكلمة. ما ينفعش كلمة تبقى بتبدأ بحرف الياء ونقول إن هنا في مد. لا، ما ينفعش أبدا. لازم المد يكون يا في وسط الكلمة يا في آخر الكلمة. شايفين هما هنا في الكتاب عاملين إزاي حرف الياء أهو مادد إيده، يعني في حرف قبله وحرف بعده، أو مادد إيد واحدة وعامل شكله الأصلي عادي. يبقى أول حاجة لازم نعرفها عن المد بالياء هي إيه يا شطار؟ إنه ما ينفعش أبدا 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 يجي في أول الكلمة. لازم يجي يا في الوسط يا في الآخر. ونفتكر الشكل ده كويس قوي. شايفين أهو الياء في وسط الكلمة وفي آخر الكلمة. طيب إيه تاني يخليني أقول إن عندي في الكلمة مد بالياء؟ شايفين هو حاطط لنا هنا إيه؟ كسرة. مش الياء تحب الكسرة؟ صح؟ الياء تحب الكسرة. يبقى تاني شرط معانا إن الحرف اللي قبل الياء يبقى مكسور. شايفين عامل إزاي؟ لازم يكون تحته كسرة. إشمعنى كسرة؟ لأن الياء تحب الكسرة. هو الحركة الوحيدة اللي بيحبها حرف الياء هي الكسرة. أي حرف أو أي حركة هتيجي تاني قبله غير حركة الكسرة مش هيبقى عندنا مد. خلاص؟ طيب انتي قلتي ان هما 3 شروط. الشرط التالت ايه؟ ان الياء نفسها يكون معلهاش ولا حاجة. شايفين حرف الياء اهو الحرف اللي قبله مكسور وهو جه في وسط الكلمة او اخر الكلمة وهو نفسه معلهوش حاجة خالص، اقرع تماما. خلاص؟ يبقى دول ال3 شروط بتوع المد بالياء. يلا بينا بقى نشوف الأمثلة اللي موجودة في الكتاب ونشوف في مد هنا ولا مش موجود. أول صورة معانا إيه ده؟ ده سرير. صح؟ يلا نكتبه كده ونشوف هنا في مد بالياء ولا لأ. إيه ده؟ شايفين هنا الياء جت إيه؟ جت معلهاش حاجة خالص، والحرف اللي قبلها مكسور، وكمان ما جاتش في أول الكلمة. هي جاية بالشكل ده عشان قبلها حرف من الحروف الرافصة. صح؟ يبقى هنا اتحققت شروط المد بالياء. طيب هعمل ايه يعني لما تتحقق عندي الشروط بتاعت المد بالياء؟ اقرأها ازاي الكلمة دي اول ما الاقي عندي مد بالياء؟ هطول في صوت الحرف الممدود. طيب ايه ده؟ هو فين الحرف الممدود؟ هو اللي عليه او تحته الكسرة، الحركة اللي بيحبها حرف الياء. يبقى هنا فين المد؟ حرف الياء. وفين الممدود؟ حرف الراء. هو اللي طولت في صوته. تاني كلمة معانا شايفين طبيب. ايه ده؟ طبي الباء هنا تحتها كسرة. صح؟ طيب وفين الياء؟ الياء اهي جت في وسط الكلمة ومعلهاش ولا حركة، مفيش أي علامة عليها خالص، لا سكون ولا حركات. طيب وكمان الحرف اللي قبلها مكسور. يبقى هنا اتحققت شروط المد. هعمل ايه أول ما تتحقق الشروط يا شطار؟ فورا هطول في صوت الممدود اللي هو الحرف اللي قبل الياء اللي تحته كسرة. نقراها ازاي؟ هنطول شوية ونقول ايه؟ طبيب. شايفين طولنا في صوت ايه؟ حرف الباء. طبي، مش الباء هنا باء كسرة بي، فاحنا قلنا ما قلناش بي بسرعة، لا قلنا طبي. طولنا شوية عشان هنا عندنا مد بالياء. صورة ايه؟ كرسي. كرسي. ايه ده؟ سي. ايه ده؟ برضو السين هنا تحتها كسرة. صح؟ وجت بعدها ياء. ما جاتش في اول الكلمة، دي في اخر الكلمة، وما جاتش عليها حاجة خالص. يبقى انا هنا عندي مد بالياء. هنعمل ايه؟ هنطول في صوت الحرف الممدود. هو ايه الحرف الممدود؟ هو اللي تحته الحركة بتاعة الياء اللي هي الكسرة. فقلنا ايه؟ كرسي. شايفين حرف السين طولنا فيه ازاي؟ قلنا سي، ما قلناش كرسي صغيرة كده حركة قصيرة، لا طولنا، عشان كده اسمها حركة طويلة، بنطول في صوت الحرف.
بعد كده آخر صورة في الصور اللي موجودة صورة إيه؟ ولد جميل. شايفين؟ جميل. وأنا بنطق عملت إيه؟ طولت في صوت حرف الميم، يبقى هي هنا تحتها كسرة وبعدها حرف الياء. إحنا عايزين نتأكد من شروط المد بالياء اتحققت ولا لأ. أول حاجة حرف الياء زي ما قلنا هنا إيه؟ ما جاش في أول الكلمة، جه في وسط الكلمة، يبقى أول شرط اتحقق. طيب تاني شرط إن الياء جت معلهاش حاجة خالص، صح؟ ولا علامة ولا حركة، يبقى كده تاني شرط اتحقق. طيب تالت شرط وهو برضو مهم جدا، لازم التلات شروط يتحققوا مع بعض عشان أقول إن هنا عندي مد. لو شرط واحد بس اختل يبقى أنا ما عنديش مد، حتى لو اتحقق في الكلمة الشرطين التانيين. يبقى هنا الكسرة جت تحت الميم، يبقى هنا اتحققت الشروط التلاتة، فهنا عندي مد بالياء. هطول في صوت الحرف الممدود اللي تحته الحركة، هقول جميل. خلاص. بعد كده جايب لنا بقى ايه؟ تمرين جميل قوي عشان يقول لنا ايه هو الشكل الصحيح للياء الممدودة. طيب احنا اتفقنا ان هي لازم تكون ايه؟ كتب لنا فوق اهو، يا في وسط الكلمة يا في آخر الكلمة. يلا نشوف بقى هنا ايه الياء اللي تنفع تبقى ممدودة، طيب او تبقى حرف مد. اول حاجة اول ياء معانا ايه ده؟ اهي ياء جت في وسط الكلمة ومفيش عليها حاجة خالص وقبلها ايه؟ كسرة، يبقى هنا دي ياء مد. ليه؟ لان الشروط التلاتة اتحققت، ما جاتش في اول الكلمة وكمان مفيش عليها حاجة خالص فوق راسها والحرف اللي قبلها مكسور، يبقى دي طبعا تنفع تبقى ياء مد، نعمل عليها دائرة. طيب الياء دي يلا بينا نشوف ايه ده؟ جت في وسط الكلمة، ايد اهي ليها ايد من هنا وايد من هنا. طيب تاني شرط ما جاتش عليها حاجة خالص، طب كده شرطين اتحققوا. ايه ده ايه ده؟ بس الحرف اللي قبلها عليه فتحة، لا ما ينفعش، يبقى هنا دي لا دي غلط، ما عليهاش، ما تنفعش تبقى ياء مد لان في شرط واحد اختل، الحرف اللي قبلها ما جاش مكسور. يبقى حتى لو شرطين اتحققوا شرط واحد ما اتحققش ما ينفعش ابدا اقول ان دي ياء مد. الياء دي جت فوق راسها فتحة، يبقى كده برضو ما تنفعش تبقى ياء مد، وشكلها كده الشكل اللي بنكتبها بيه في أول الكلمة، يبقى هنا دي لا، هنا مش هنعمل دائرة، ديت مش ياء مد، ما تنفعش تبقى ياء مد. طيب ايه ده؟ شايفين الشكل ده؟ ده شكل الياء في آخر الكلمة. طيب بس برضو لازم نتأكد من الشروط، لازم نعرف هي تنفع تبقى ياء مد ولا لأ. ايه ده؟ معلهاش حاجة خالص، تمام، وما جاتش في أول الكلمة، تمام، والحرف اللي قبلها مكسور، يبقى دي طبعا تنفع تبقى ياء مد. يلا نعمل عليها دائرة. نبص على الياء اللي بعد كده، ايه ده؟ ايه ده؟ ايه الحرف ده؟ الحرف اللي قبلها عليه ايه؟ عليه حركة الضمة، يبقى طبعا ما ينفعش تبقى ياء مد لان في شرط من الشروط انها تتحول وتبقى ياء مد اختل، فما هنا ما ينفعش اقول ان دي ياء مد، لا طبعا دي ياء عادية جدا، مش هنعمل دائرة. طيب الياء اللي بعد كده، شايفين الياء دي؟ ايه ده؟ دي تحتها كسرة، هي نفسها تحتها كسرة، واحنا قايلين ان الشرط ان الياء يبقى مفيش عليها حاجة خالص، مش عايزين ننسى ونتلخبط، يبقى الياء لو جت تحتها كسرة يبقى مش مد، لازم الياء تكون ايه يا شطار؟ ما عليهاش حاجة خالص. طب مين اللي بيكون عليه الحركة بتاعتها؟ الحرف اللي قبلها، يبقى دي برضو مش هنعمل عليها دائرة لان دي مش ياء مد، هنعمل عليها غلط، لا دي مش ياء مد. كده اتعلمنا النهاردة المد بالياء وعرفنا ان هو ليه كام شرط يا حلوين؟ ليه 3 شروط. اول شرط هو اصلا الصورة بتاعت الكتاب موضحة جدا، لازم يكون المد في وسط الكلمة او في اخر الكلمة. ينفع يبقى في اول الكلمة؟ لا ما ينفعش. طيب وايه كمان؟ ولازم الحرف الياء يكون مفيش عليه حاجة، شايفين؟ لا عليه ولا تحته، لكن مين اللي بيكون تحته؟ الحرف الممدود اللي قبله بيكون تحته حركة الكسرة.
أمال اشمعنى حركة الكسرة؟ لأن هي الحركة اللي بيحبها حرف الياء. مش احنا عارفين الأغنية؟ الياء تحب الكسرة، الياء تحب الكسرة. هي دي الشروط بتاعة المد بالياء، 3 شروط لازم نركز قوي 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 واحنا بنقرأهم في الكلمة. لو اختل أي شرط خلاص يبقى ده مش مد بالياء. يعني لو الياء اتحركت أو جت ساكنة أو جه عليها علامة أو أي حركة كده اختل شرط. لو جت في أول الكلمة يبقى كده اختل شرط. لو كمان الحرف اللي قبلها ما جاش مكسور يبقى كده اختل شرط. لازم ال3 شروط يبقوا مع بعض.